المصاري فضيتها. صباح الخير، جاهزة للاحتفال يوم الوطني؟ يلا احملي شنطتك وروحي بسرعة وأنا بلحقك. يلا تعالي. يلا bye. شفت اليوم في احتفال اليوم الوطني الإماراتي، ووديت سارة الصبح ورجعت هلا متأخرة نص ساعة وما في مصفات. شو الاحتفال، رح اصوركم كل شيء. طبعا اجيت عشان سوسو، انا اصرت علي قالت لي امانة ماما انك تيجي، فخليكم معنا. أهلا. Hi. Hi. Oh, hi سارة. Hi سارة. كنت كثير زعلانة إنه ما رح تيجي. إما هلا أميمة ما إجت. ما إجت؟ لا أكيد رح. حتى إحنا ما إجت. حتى أنا ما إجت؟ ما إجت؟ أنا رح أجيب أغراض. لا وين جاية؟ خلص. لا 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 سارة. لا يسلم، أنا ما بدي. هي صف سارة. عادي تطلع عادي. عادي؟ لا عادي. هي رفقات سارة. لا اجيت كرمالك. طب ليه هيك شعراتك خربانين؟ كرم؟ يوم العيد الوطني الإماراتي. بعطيكم شغلة. بعد 3 أيام من احتفال مدرسة سارة. شو سارة كيف شعراتها؟ مالك ماما قولي. ماما رح تلعبني دائما. رح نروح هلا ونفرجيكم، شوفوا أحلى المناظر. وعلى فكرة شو يا ماما؟ مدرستنا احتفلوا إنه عيد الوطني، هلا إجا عيد الوطني بسرعة. احتفلوا لأنه يوم العيد الوطني في إجازة، يوم الجمعة إجازة، فاحتفلوا قبل بوقت. فرح نفرجيكم كل شيء. معي شو رح بطوطة. نعمل؟ مع سوسو بطوطة. شوفوا الناس، طبعا نحن على قد ما نقدر، على قد ما نقدر بنحاول يعني نحتفل في المكان يكون قريب لبيتنا كمان. ايش؟ هذاك المرة كان عيد الوطني هون. صح، هذيك السنة صورنا بس ما نزلنا الفيديو صراحة، لأنه كان عندنا كنا مشغولين بشغلات كثير وما قدرت إني أنزلها، خلص إنه عدى يعني. فإن شاء الله هاي المرة نقدر ننزلكم الفيديو، صح؟ أنا كيف راح يسمعوكم من كثر أنتي ما نزلتي الفيديو؟ ما يعني هلا عرفوا إنه نحن صورنا بس ما نزلنا الفيديو. صح. صح؟ شوفوا هناك شو رح نعمل. وين راح تلعبنا؟ سارة إذا جبت الكراسي وقعدنا أنا ما بتحرك من مكاني. ما تتحرك عادي، احنا اصلا نحن معانا كل البيت، نحن معنا كل البيت، جايبة phone وجايبة ماي وجايبة عصير وجايبة كل الثلاجة. نشاورهم. غزل البنات. ايش بدك غزل البنات؟ طب okay، ما بدك تاكلي شيء؟ مو جوعانة؟ بس شو؟ بس بدي غزل. لا كلي اول بعدين. الحرية العالمية صح؟ ولا لا؟ شوفوا هون الألعاب. عشان الله. لا طبعا، يلا. بكون زعلانة. خليكي زعلانة، زعلي اشوف. برافو عليكي، وقفي هناك خلينا ناخذ صورة الزعل. هاي مو زعلان. ماما أنت تجيبي لي فقاعات. لا تعي. بس فقاعات. تعالي. No way. بدها تشتري كل شيء صار. ماما هاي لعبة لعبة. اشتري لك هاي اللعبة. ماما ذكرتي لما أنت مو لعبتيني بهيك مكان؟ لا لا. شفتوا كل شوي فاهم شيء. الواحد بياخذ نظرة بعدين برجع للشيء اللي بده اياه. انا هيك بعد لا خلص ما ضل شيء. يعني هون لعبة هاي انا ما عجبني شيء صراحة. ارجع ارجع جعجع تاتا. لسه في لجوء على فكرة، في بيوجعني من الصبح. فعاليات بس. بس شو بدك؟ راسي بيوجعني. بس بيوجعك؟ سلامتك. تاكلي؟ لا تقطفي، ما بصير. تحي سارة سارة سارة. ضروري بدي اجيب لك وردة عشان انت وردة. يا عمري شكرا. تعالي يلا باي. شو بدك تاكلي؟ شاورما. شاورما؟ okay تعالي شو شاورما. كلي بعدين بتحلي. بعدين العب بعدين. يلا تعالي شوفي. طيب يلا روحي اقعدي. طب هاي سارة شاورما. تفضلي سوسو. صحة وهنا سوسو. صحيح. يلا. لو تشوفوا ماما من ورا جوعانة. أنا جوعانة أنا. بايبي هلا راح اشتري غزل بنات 5 درهم. اصلا في اسم كثير يا حبايبي ما بعرف ليه، بس كثير في اشياء حلوة هون. Excuse me. هلا جبت غزل البنات عشان هذا عطاني اكبر وعدة، اكبر وعدة. ما بعرف ليه. بالضبط. تاكلي؟ لا ما بيسوى. You can say what you want. I already know it's destiny. سارة طبعا رح تجيب لي كنافة، وهي أكلة غزل البنات. لا روحي جيبي لي كنافة ناعمة تكون سخنة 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 جعبالي. يلا. رح تجيب لي وشو شو رح تجيب هلا؟ طبعا بحب اخليها هي تروح تشتري وهي تروح تعمل وهي كل شيء، خليها تعتمد على حالها. هلا نشوف شو رح نجيب زي ما قلت لها ولا لا. شكلها اجت سارة. يا هلا بالحامل والمحمود. سخنة؟ زغرتي كمان؟ بدي اشوف. تعي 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 نشوف. من علقتين بدون ما اطلب منهم. لحال اعطاكي علقتين. برافو سارة. خذي ماما. بتموت واخيرا. Understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Come on, just take my hand. لك ولا لا؟ والله طيبة. اكل بالليل انا. طيبة طيبة صراحة. خلصناها أنا وسوسو، عن جد طيبة زاكية. أكلنا قبل فترة من عند محل ما رح أذكر اسمه، معروف هون كتير، بس أبدا ما كانت طيبة وكانت باردة بالجبنة، بتحسيها كلها بايتة بايتة، ما كانت زاكية أبدا. بس هاي لا عن جد زاكية طيبة. صح سارة زاكية؟ صح. بس أنا هسيب هروح ألعب. قلت لي سارة هلا وقت اللعب، وين بدك تسيبيني؟ تعالي تعالي. حبايبي هلا امي الفضة مصاري فضيتها. هلا انا بدي اروح اشتري كل المدينة، كل المدينة ما في حتى مدينة ما هلا وصلت سمعت. هلا اشتري هيك 10 ب 10. اه احط لك ولا من هون؟ ولا بدك شيء لا، معين؟ صح. يلا. هلا انا راح اشتري هذا عندك عندي. شوف الضوء. احط لك اياهم كيسين. كيسان؟ okay هذا. احط لك اياهم كيسين زي هذا. okay هذا اثنين منها. مين كمان؟ في واحدة. واحدة من هاي، واحدة من هاي. هون خلص. هون بدي منها اثنين، واثنين من هاي وبس. لا كمان يعني عشان دفعتي يعني كمان اختاري كمان واحدة كمان من هاي. قلت لك واحدة من هاي. هاي زايدة قلت لك منها؟ لا بس بدي هاي. ما هو عشان انت دفعتي 10. okay قلت لك من هاي كمان كولا. okay جربيهم زاكي. قلت لك كمان اسنان عشانك. صار عندي كثير اسنان. ما شاء الله. اي صف؟ صف ثاني جيم. ما شاء الله. انت من وين؟ من الأردن. من الأردن، من عندنا يعني زينا. وين عمان؟ ما بعرف. المشكلة أنا كنت صغيرة عشان هيك ما بعرف شيء. شكرا. هلا بشتريهم معي كيسان. ليه في كيسان؟ عشان ما في بينفع شيء. أنا ماما.